السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادتي وإخوتي الكرام وأساتذة العظام، موضوع مقالتي سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، فأريد منكم إن تستمعوا إليكم، وإن أخطأتم وخطئوني، وإن أصبت فثببوني. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أيها الإخوة الأفاضل، أريد أن أقدم إليكم خطبة وجيزة حول الموضوع محدد: سيرة الرسول بصفة الأسوة الحسنة كاملة. أيها المستمعون الكرام، هذه هي حقيقة لا تنكر أن الله تعالى على الإنسانية بهذه النعمة العظيمة الكريمة. قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أيها الحاضرون، لا بد للإنسان أن يجد بين يديه صورة للمثل الأعلى في كل شان من شؤون الحياة الفاضلة، ليجعل الله منها دستورا يتمسك به ويسير عليه. ولا ريب أن الله جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قدوة وأسوة للإنسانية كلها، إذا قال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أيها الإخوة، أريد اليوم في هذه المناسبة السعيدة أن أقدم أمامكم بعض النموذج من حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم خير مثال للأمة في الأخلاق والأعمال. كان خلقه القرآن، كما ورد في الحديث عن عائشة رضي الله تعالى عنها: سئلت عن خلقه فقالت: كان خلقه القرآن. وكذلك كان رسول السلام ونموذجا وقدوة والعياء والعفة والصدقة والأمانة والعفو والحلم ولا زهد والقناعة، كأنه خلق بجميع الصفات الإنسانية والكمالات النبوية. أيها المستمعون، الأمانة صفة من صفات الأنبياء والشهداء والصالحين. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم نساء الأمة بأداء الأمانة، حيث قال: لا دين لمن لا أمان له. وكذلك العفو والحلم. ويتصف عليه السلام بوجهه الأتم. انظر إلى فناء الحرم يوم فتح مكة، هناك جمع من أعداء فهم من أذوه وصفتوه وظلموه وعذبوه كل أنواع العذابات وجربوا عليه أصناف العقوبات. وفيه ذلك حين قدروا أيها الشهادة مشاعر المجرمين. واستمعوا إلي أن الرسول أعلن: لا تسريب عليكم اليوم. هل هناك مثال لهذه الأمرحمة ولهذه العفو الجميع؟ ونسأل الله لنا أن يوفقنا بما ويرضى، هو ورسوله الأمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام.